أهلا بيكم معانا في استكشاف جديد لمجموعة مصادر وصلت لنا. النهاردة هنغوص في واحد من أكتر الكتب الكلاسيكية شهرة وتأثير في مجال التنمية الذاتية وتحقيق النجاح المالي، كتاب فكر تصبح غنياً لنابليون هيل. المصدر اللي معانا هو مقتطفات من الترجمة العربية للكتاب. أهلا بيك. وفعلا الكتاب ده يعتبر أيقونة في مجاله، بيقدم فلسفة كاملة بتقول إن أي نجاح أو ثروة البداية الحقيقية بتكون في العقل، في الأفكار اللي بنفكر فيها. ومهمتنا النهاردة من خلال الأجزاء اللي معانا إننا نستخلص الأفكار المحورية دي ونحاول نفهمها بعمق ونشوف إزاي ممكن نطبقها. والمميز فعلا إن نابليون هيل الكاتب مش جاب الكلام ده من دماغه وخلاص، لا ده قضى أكتر من 20 سنة بيدرس حياة مئات ويمكن آلاف من أنجح الشخصيات في وقته زي كارنيجي وفورد وإديسون. ده كان بتكليف مباشر من أندرو كارنيجي نفسه اللي كان عايز يعرف السر ورا النجاح ده كله. الكتاب ده يعتبر خلاصة البحث الطويل ده. خلينا نبدأ بقى ونفكك الأفكار دي. يمكن نبدأ بأهم فكرة، تقريبا العمود الفقري للكتاب كله، اللي هي إن الأفكار أشياء ملموسة، صح؟ بالظبط كده. يمكن الجملة دي تبان غريبة شوية، إزاي فكرة تكون شيء ملموس؟ هو هنا بيقصد إن الفكرة لما بتكون مركزة جداً ومدعومة برغبة قوية وإيمان راسخ بيبقى ليها قوة حقيقية، قوة تقدر تأثر في الواقع المادي بتاعنا وتحول نفسها لثروة أو نجاح أو أي هدف إحنا عايزينه، مش مجرد كلام في الهوا يعني. طيب، عشان ما نبقاش بنتكلم كلام نظري قوي، الكتاب بيجيب مثال عملي وقوي جدا عشان يوضح الفكرة دي. قصة إدوين سي بارنز مع توماس إديسون. القصة دي فعلا بتلخص حاجات كتير قوي. قصة بارنز دي فعلاً نموذج حي لتحويل فكرة مجردة تماماً لواقع ملموس بشكل يكاد يكون خيالي. الشاب ده بارنز بدأ وهو ما عندوش أي حاجة من مقومات النجاح المتعارف عليها، يعني لا فلوس لا واسطة لا حتى تعليم عالي وقتها، بس كان عنده حاجة واحدة بس، إيه هي؟ فكرة واحدة بسيطة وواضحة ومسيطرة عليه تماماً، رغبة جبارة إنه مش يشتغل عند إديسون، لا دي سهلة، هو كان عايز يشتغل مع إديسون يبقى شريكه في البيزنس. ودي في حد ذاتها فكرة مجنونة شوية وقتها. شاب مغمور عايز يبقى شريك للمخترع العظيم توماس إديسون. طب إزاي عملها؟ هي دي الحتة الجامدة في القصة. هو مسك في الفكرة دي بكل قوته، سافر لإديسون وهو حرفياً على الحديدة، ودخل عليه مكتبه بمنتهى الثقة وقال له أنا جاي عشان أبقى شريكك التجاري. يا نهار أبيض، موقف غريب جدا أكيد. طبعاً إديسون نفسه استغرب، لكن الكتاب بيقول إن اللي لفت نظره مش شكل بارنس أو هدومه المتواضعة، لا، اللي لفت نظره هو التصميم والإصرار اللي كانوا باينين في عينيه وكلامه. حس إن الشاب ده مش بيهزر وإن الفكرة دي مسيطرة عليه فعلاً. وهنا بقى قوة الفكرة لما تبقى واضحة ومحددة قوي كده. بالظبط. إديسون رغم إنه مش فاهم قوي بس حس بقوة إصرار الشاب ده. طبعاً ما ادالوش الشراكة اللي هو عايزها على طول، دي تبقى قصة خيالية زيادة عن اللزوم، لكنه سمح له يشتغل شغلانة بسيطة جداً في مكاتبه، عامل نظافة أو حاجة شبه كده، بأجر قليل جداً. موقف صعب، يعني كتير غيره كانوا ممكن يحبطوا ويقولوا خلاص مفيش فايدة ويعتبروا دي إهانة. تماماً، لكن بارنز مش شافهاش كده، هو شافها أول خطوة على الطريق. قبل بالوظيفة البسيطة دي، لكن عينيه وفكره كانوا لسه متعلقين بالهدف الأكبر، الشراكة. ودي أهم نقطة، إنه حتى وهو بيعمل شغلانة بسيطة الفكرة الأساسية فضلت عايشة جواه. وفضل على الحال ده سنين، متخيلة؟ بيشتغل الشغلانة الصغيرة دي بس في نفس الوقت بيراقب كل حاجة بتحصل، بيتعلم وبيستنى أي فرصة. الفكرة بتاعته، الرغبة بتاعته لسه قوية زي الأول. لحد ما الفرصة دي جت فعلاً. إديسون اخترع جهاز جديد وقتها اسمه الديكتافون، زي جهاز تسجيل كده. مندوبين المبيعات بتوع إديسون نفسهم ما كانوش متحمسين له خالص، وكانوا شايفين إنه صعب يتباع ومحدش هيشتريه. هنا بقى بارنز شاف اللحظة بتاعته. بالظبط، هو الوحيد اللي راح لإديسون وقال له بمنتهى الثقة أنا أقدر أبيع الجهاز ده. إديسون اللي كان بيراقب إصرار الشاب ده لسنين ولقى أخيراً حد مؤمن فعلاً بالاختراع ده، قرر يديله الفرصة، يمكن كتجربة يعني. والنتيجة كانت إيه بقى؟ النتيجة كانت مذهلة. بارنز مش بس باع الجهاز، ده نجح نجاح ساحق، عمل مبيعات ضخمة جدا وحقق منها ثروة كبيرة. والأهم من الفلوس إنه حقق الحلم الأصلي بتاعه، الفكرة الأولى اللي بدأ بيها، بقى الشريك التجاري لإديسون فعلا. وكان شعار الجهاز صنع بواسطة إديسون وركب بواسطة بارنز.
قصة فعلا ملهمة، بتوري إزاي فكرة ممكن تبقى صغيرة جدا في دماغ واحد، لكن لو مسك فيها بإصرار ورغبة حقيقية ممكن فعلا تتحول لواقع مادي ملموس وثروة كمان. والقصة دي بتدخلنا على طول للمبدأ التاني اللي الكتاب بيعتبره نقطة البداية الحقيقية لأي إنجاز: الرغبة. بس مش أي رغبة كده وخلاص، لا، هو بيسميها الرغبة الملحة أو الرغبة الحارقة. دي الخطوة الأولى والأساسية لتحقيق أي هدف كبير، خصوصاً الثروة. طيب، إيه الفرق بين الرغبة الملحة دي وبين إن الواحد يبقى بيتمنى حاجة أو بيحلم بيها؟ كلنا بنتمنى نبقى أغنياء أو ناجحين، مش كده؟ لأ، في فرق كبير قوي. الأمنية دي ممكن تكون مجرد خاطر جه في بالك أو حلم جميل بتحلمه وانت صاحي أو نايم، بس غالباً مش بتعمل أي مجهود حقيقي عشان تحققه. الأمنية دي ضعيفة. إنما الرغبة الملحة اللي بيتكلم عنها نابليون هيل دي حاجة تانية خالص، دي أقرب ما تكون للهوس، بس هوس إيجابي طبعاً. هدف واضح ومحدد جداً بيبقى مسيطر على تفكيرك ليل ونهار. الرغبة دي بتكون قوية لدرجة إنها بتديك الدافع إنك تبذل أي مجهود مطلوب وتضحي بأي حاجة معقولة وتتخطى أي عقبة عشان توصل للهدف ده. زي رغبة بارنس بالظبط، كانت محددة جداً، شراكة مع إديسون، مش مجرد أمنية عامة بالنجاح وخلاص. والكتاب مش بس بيتكلم عن أهمية الرغبة الملحة دي، ده كمان بيقدم خطوات عملية عشان نحول الرغبة دي، خصوصاً لو كانت رغبة في الفلوس، لشيء واقعي. 6 خطوات واضحة ومحددة. أيوة، ال6 خطوات دول زي وصفة أولية كده عشان نثبت الرغبة دي ونحولها لهدف ملموس قابل للقياس والتحقيق. 1، تحدد بالظبط المبلغ اللي انت عايزه. مش تقول أنا عايز فلوس كتير، لا، لازم رقم محدد وواضح. 2، تحدد بالظبط انت مستعد تقدم ايه في المقابل عشان تاخد المبلغ ده. مفيش حاجة ببلاش، لازم يكون في قيمة، خدمة، منتج، فكرة، مجهود. 3، تحدد تاريخ معين، يوم معين تكون حققت فيه المبلغ ده، ميعاد نهائي يعني. 4، تعمل خطة واضحة ومفصلة إزاي هتوصل للمبلغ ده وتبدأ تنفذها فوراً دلوقتي حالاً، حتى لو حاسس إنك مش جاهز 100%. 5، تكتب كل الكلام ده: المبلغ، المقابل، التاريخ، الخطة، في ورقة واضحة ومختصرة زي بيان كده. 6، تقرأ البيان ده بصوت عالي مرتين كل يوم، مرة الصبح أول ما تصحى ومرة بالليل قبل ما تنام. والأهم وانت بتقرأ تحاول تشوف وتتخيل وتحس بنفسك فعلا وانت معاك المبلغ ده وكأنك حققته خلاص. الخطوة السادسة دي بالذات، حتة الإحساس والتخيل دي، بتدخلنا في المبدأ الثالث المهم جدا في الكتاب: الإيمان. الكتاب بيسمي الإيمان كيمياء العقل، هو اللي بيدي للرغبة الحياة والقوة. يعني إيه الإيمان هنا؟ وهل ده حاجة فطرية ولا ممكن نكتسبها؟ الإيمان هنا مش لازم يكون بنفس المعنى الديني المتعارف عليه، مع إنه ممكن يكون قريب منه. المقصود بيه أكتر هو حالة ذهنية معينة، حالة من اليقين التام، الثقة المطلقة في قدرتك على تحقيق الهدف اللي انت حددته، حتى لو كل الظروف اللي حواليك بتقول عكس كده. هو إنك تبقى مؤمن فعلا من جواك إن الفكرة أو الرغبة دي هتحصل وهتتحقق. بس ده كلام يبدو صعب جدا، إزاي واحد ممكن يوصل لليقين ده، خصوصا لو هو بادئ من الصفر زي بارنس كده؟ الموضوع محتاج قوة داخلية كبيرة. وهنا الكتاب بيقدم إجابة مهمة ومثيرة للاهتمام. بيقول إن الإيمان ده مش شرط تكون مولود بيه، لأ، دي حالة ذهنية نقدر ننميها ونطورها بنفسنا عن عمد. يعني الإيمان ده ممكن يتزرع ويتكبر جوانا. إزاي طيب؟ إيه الطريقة؟ الطريقة الأساسية اللي الكتاب بيقترحها هي من خلال المبدأ الرابع: الإيحاء الذاتي. ومع التكرار المستمر للإيحاء ده. الإيحاء الذاتي؟ يعني إيه المصطلح ده؟ ممكن نوضحه أكتر؟ الإيحاء الذاتي ببساطة هو إنك توصل أفكار ورغبات معينة لعقلك الباطن بنفسك، بشكل إرادي ومقصود ومتكرر، كأنك بتبرمج عقلك الباطن على الحاجة اللي انت عايزها. الطريقة العملية المقترحة هي نفس الخطوة ال6 اللي قلناها من شوية: إنك تردد بيان أهدافك المكتوب بصوت عالي، بس الأهم بإحساس ومشاعر قوية، وتتخيل نفسك فعلاً وصلت للهدف ده، وعيش اللحظة دي بخيالك. يعني مش مجرد ترديد كلام وخلاص زي البغبغان، لازم يكون في مشاعر وتخيل مصاحب للكلام ده؟ بالظبط، دي النقطة المفصلية. العقل الباطن زي ما الكتاب بيشرح مش بيتأثر بالكلام المجرد قد ما بيتأثر بالأفكار اللي معاها شحنة عاطفية قوية.
لما بتقرر فكرة إيجابية زي هدفك المالي اللي حددته وبتمزجها بمشاعر قوية زي الإيمان حتى لو بتمثله في الأول والرغبة الملحة والتوقع الإيجابي، العقل الباطن بيبدأ ياخد الفكرة دي على إنها حقيقة واقعه. ولما يقتنع إنها حقيقة، لما يقتنع بيها بيبدأ يشتغل في الخلفية بشكل تلقائي عشان يحولها لحقيقة فعلاً في عالمك الخارجي. بيبدأ يوجه انتباهك للفرص المناسبة، بيديك أفكار وحلول، بيحفزك تاخد الخطوات المطلوبة، وممكن كمان يجذب لك الأشخاص والموارد والظروف اللي تساعدك بطرق ساعات تبان غريبة أو غير منطقية. وهنا بقى تيجي خطورة الأفكار السلبية كمان، صح؟ يعني لو الواحد ساب أفكار الخوف والشك والقلق تسيطر عليه، العقل الباطن هيشتغل بنفس الطريقة عشان يحققها هي كمان؟ تماماً، ودي نقطة خطيرة جداً بيحذر منها الكتاب. العقل الباطن عامل زي الأرض الخصبة، بيستقبل أي بذرة بتزرعها فيه، سواء كانت بذرة قمح فكرة إيجابية أو بذرة حنظل فكرة سلبية. هو مش بيفرق، بينفذ الأوامر اللي بتجيله من الأفكار المسيطرة أياً كانت طبيعتها. عشان كده عملية الإيحاء الذاتي الإيجابي المستمر دي مهمة جداً عشان نضمن إننا بنزرع الأفكار الصح، الأفكار اللي بتخدم أهدافنا مش اللي بتدمرها. والإيمان اللي بيتولد من العملية دي هو اللي بيعمل زي درع يحمينا من الشك والخوف. تمام، يبقى كده عندنا رغبة ملحة جدا وإيمان قوي بإمكانية تحقيقها، بنبنيه ونقويه بالإيحاء الذاتي المتكرر والمصحوب بالمشاعر. الخطوة المنطقية اللي بعد كده إننا نحتاج أدوات عملية بقى عشان نحول كل ده لواقع ملموس. وهنا بيجي دور المبدأ الخامس في الكتاب، المعرفة المتخصصة. الكتاب هنا بيفرق بين نوعين من المعرفة، مش كده؟ أيوة، بيعمل تفرقة مهمة جداً بين المعرفة العامة والمعرفة المتخصصة. بيقول إن المعرفة العامة يعني إنك تعرف شوية عن كل حاجة، دي مهمة للثقافة العامة ولتوسيع مداركك، لكن نادراً جداً ما تكون هي المصدر المباشر للثروة أو النجاح المهني الكبير. اللي ليه قيمة عملية حقيقية في سوق العمل وفي تحقيق الأهداف الكبيرة هو المعرفة المتخصصة في مجال معين ومحدد. بس هل ده معناه إن لازم أكون خبير وعالم في مجالي عشان أقدر أنجح أو أحقق ثروة؟ لازم أعرف كل صغيرة وكبيرة؟ لا، وهنا بتيجي نقطة عبقرية في الكتاب. بيقول إن امتلاك المعرفة في حد ذاته مش هو القوة. القوة الحقيقية بتيجي من القدرة على تنظيم المعرفة دي واستخدامها بشكل عملي لتحقيق هدف واضح ومحدد. والأهم من كده كمان، مش شرط تكون أنت شخصياً اللي عندك كل المعرفة دي. زي القصة الشهيرة بتاعت هنري فورد في المحاكمة اللي ذكرتها المصادر، لما اتهموه بالجهل وحاولوا يحرجوه بأسئلة عن معلومات عامة كتير وهو معرفش يجاوب. بالظبط، القصة دي بتوضح الفكرة بشكل رائع. رد فورد كان ذكي جدا، ما قالش إنه عارف كل حاجة، لأ، هو اعترف إنه مش شاغل دماغه بتفاصيل ممكن يلاقيها بسهولة، وشاور على صف الأزرار اللي على مكتبه وقال للقاضي إنه ممكن يدوس على أي زرار منهم ويستدعي فوراً خبير متخصص في أي مجال هو عايزه عشان يديله المعلومة الدقيقة اللي محتاجها في لحظتها. يعني هو أثبت لهم إن القوة مش في حفظ المعلومات، لكن في معرفة إزاي توصل للمعلومة وتستخدمها. تماماً، القوة في تنظيم المعرفة وتوظيفها بذكاء من خلال فريق عمل متخصص. وده بيمهد لفكرة تانية مهمة هنتكلم عنها بعدين، وهي العقل المدبر. فالمهم مش إنك تعرف كل حاجة بنفسك، المهم إنك تعرف تجيب المعلومة منين وتعرف إزاي تستخدمها صح لتحقيق هدفك. يعني التركيز على التطبيق العملي للمعلومة؟ بالظبط، المعرفة المكدسة ملهاش قيمة لو فضلت نظرية. قيمتها بتظهر لما ننظمها ونوجهها نحو خطة عمل واضحة لتحقيق هدف محدد. ومصادر المعرفة المتخصصة دي ممكن تكون كتير: خبرتك الشخصية وتجاربك، خبرات وتجارب الآخرين، التعليم الرسمي الجامعي أو المهني، الدورات التدريبية المتخصصة، الكتب والمكتبات طبعاً، والإنترنت طبعاً، والأهم يمكن هو التعاون مع مجموعة العقل المدبر. والكتاب بيأكد كمان على أهمية التعلم المستمر، لأن الدنيا بتتغير والمعرفة بتتطور بسرعة، ولازم نفضل نتعلم طول الوقت. طيب، كده بقى معانا الرغبة القوية والإيمان بإمكانية تحقيقها والمعرفة المتخصصة أو القدرة على الحصول عليها وتنظيمها. إيه بقى اللي بيحول كل المكونات دي لأفكار جديدة وخطط مبتكرة؟ هنا بيجي دور المبدأ السادس، الخيال. الكتاب بيسميه ورشة عمل العقل. الخيال هو القدرة العقلية اللي بنستخدمها عشان نشكل الأفكار الجديدة ونبني الخطط. الكتاب بيميز بين نوعين أساسيين من الخيال، ودي نقطة مهمة.
إيه هم النوعين دول؟ النوع الأول هو الخيال التركيبي أو الصناعي، وده اللي بنستخدمه معظم الوقت في حياتنا. ده بيشتغل إزاي؟ بياخد الأفكار القديمة، المفاهيم الموجودة، الخطط السابقة، الخبرات المتراكمة، ويعيد ترتيبها وتجميعها ودمجها بطرق جديدة، زي اللي بيبني بيت جديد بس بيستخدم طوب وقوالب قديمة. معظم الاختراعات والتطويرات في البيزنس والصناعة بتعتمد بشكل كبير على النوع ده من الخيال. تمام. والنوع التاني؟ النوع التاني هو الخيال الإبداعي. ده بقى مستوى أعلى وأعمق. ده المصدر اللي بتيجي منه الأفكار الجديدة تماماً، الأفكار اللي ما كانتش موجودة قبل كده، الإلهامات المفاجئة والحدس القوي. الكتاب بيعتبر إن النوع ده من الخيال هو قناة الاتصال المباشرة بالعقل الباطن، ومن خلاله ممكن نتصل بما يسمى الذكاء اللامحدود. هو اللي بيجيب لنا الأفكار اللي بتيجي فجأة كده، زي لمبة نورت، أو زي ما بنقول إلهام نزل عليا. وده بيشتغل إزاي؟ أو إمتى؟ الخيال الإبداعي ده بيشتغل بشكل أفضل لما العقل بيكون في حالة هدوء وصفاء نسبي، وبيكون متحرر من الضغوط والقلق. وغالباً بيتم تحفيزه بشكل قوي لما تكون الرغبة الملحة في تحقيق الهدف وصلت لأقصى درجاتها، كأن العقل الواعي بيوصل لمرحلة مش لاقي فيها حلول، فبيسلم الراية للعقل الباطن والخيال الإبداعي عشان يتدخل. طيب، هل واحد من النوعين دول أهم من التاني؟ نركز على أنهي فيهم؟ لأ، الكتاب بيقول إن الاتنين مهمين جداً ومكملين لبعض. الخيال الإبداعي ممكن يجيب لك الفكرة العبقرية الجديدة اللي هتغير كل حاجة، لكن الخيال التركيبي هو اللي هيساعدك تحول الفكرة المجردة دي لخطة عملية واقعية قابلة للتنفيذ على أرض الواقع. الأفكار الكبيرة اللي عملت ثروات ضخمة زي قصة كوكاكولا اللي أشرنا ليها غالباً بتبدأ بومضة من الخيال الإبداعي، لكن تحقيقها وتوسيعها بيحتاج شغل كتير جداً من الخيال التركيبي والتخطيط والتنظيم. قصة كوكاكولا دي مثال كويس فعلا. بدأت بفكرة بسيطة لمشروب منعش، وصاحب الفكرة الأصلي باع الوصفة بمبلغ زهيد وقتها لأنه ما شافش فيها الإمكانيات دي كلها. بالظبط. لكن اللي اشترى الوصفة بعد كده، آسا كاندلر، كان عنده خيال أوسع بكتير. قدر يشوف الإمكانيات العالمية للمشروب ده، واستخدم خياله التركيبي والإبداعي عشان يبني خطط تسويقية وتوزيع مبتكرة حولت الفكرة البسيطة دي لإمبراطورية عالمية ضخمة. ده يوريك إن الأفكار ممكن تكون بسيطة في بدايتها، لكن قيمتها الحقيقية بتظهر لما يقابلها خيال قادر على تطويرها وإصرار قادر على تنفيذها. والخيال ده زي أي عضلة في الجسم محتاج تدريب عشان يقوى، صح؟ تماماً. الكتاب بيشبه الخيال بالعضلة، لو استخدمتها بتقوى وتنمو، ولو أهملتها بتضمر وتضعف. لازم ندرب خيالنا بشكل مستمر، نحاول نفكر في حلول جديدة للمشاكل القديمة، نتخيل طرق مختلفة لعمل الأشياء، نسمح لأفكار غريبة وجديدة تيجي على بالنا من غير ما نحكم عليها بسرعة. استخدام الخيال باستمرار بيخليه أكتر نشاط وقدرة على الإبداع. جميل جدا. يبقى كده بعد ما الرغبة ولدت الفكرة، والإيمان قواها، والمعرفة وجهتها، والخيال طورها وصاغها، لازم بقى نحط الفكرة دي في قالب عملي قابل للتنفيذ. وده ينقلنا للمبدأ السابع في فلسفة الكتاب، التخطيط المنظم. دي مرحلة تحويل كل اللي فات ده لخطوات فعلية واضحة على الأرض. التخطيط المنظم هو عملية ترجمة الرغبة والفكرة والخيال لخطة عمل واضحة ومفصلة ومنطقية. الكتاب هنا بيأكد على نقطة مهمة جداً. نادراً جداً، بل يكاد يكون مستحيل، إن شخص واحد لوحده مهما كان ذكي أو عبقري يقدر يبني وينفذ خطة كبيرة ومعقدة تؤدي لنجاح ضخم أو ثروة بمفرده. وهنا بيرجع تاني لأهمية وجود فريق أو مساعدة من الآخرين. بالظبط. بيرجع يأكد تاني على أهمية تكوين ما يسميه تحالف العقل المدبر أو الماستر مايند ألاينس، اللي اتكلمنا عنه بشكل ضمني وإحنا بنتكلم عن المعرفة المتخصصة. بيقول إن بناء خطة قوية وتنفيذها غالباً بيحتاج تعاون وتنسيق مع مجموعة من الأشخاص اللي عندهم المعرفة والخبرة والموارد اللي بتكمل معرفتك وخبرتك ومواردك. ممكن نوضح تاني فكرة العقل المدبر دي أكتر؟ إزاي بتشتغل؟ ببساطة هي اتفاق بين شخصين أو أكتر إنهم يشتغلوا مع بعض في انسجام وتناغم تام، ويجمعوا معرفتهم وخبراتهم وقدراتهم العقلية ومواردهم كلها عشان يحققوا هدف محدد وواضح ومشترك بينهم. الفكرة الأساسية إن اتحاد العقول ده في بيئة من الانسجام بيخلق قوة أكبر بكتير من مجرد جمع قدرات كل فرد لوحده. كأن في عقل ثالث غير مرئي بيتولد من التناغم ده، بيكون عنده قدرة أعلى على التفكير والإبداع وحل المشاكل. كل رجال الأعمال الناجحين الكبار اللي درسهم نابليون هيل
كان حواليهم مجموعة زي دي بيعتمدوا عليها. طيب والخطة اللي بتضعها المجموعة دي المفروض يكون شكلها إيه عشان تكون فعالة؟ الكتاب بيقول إن الخطة لازم تكون عملية قدر الإمكان، يعني قابلة للتطبيق، وتكون مفصلة على قد ما نقدر، يعني تحدد الخطوات والمسؤوليات والمواعيد، وفي نفس الوقت تكون مرنة، يعني قابلة للتعديل والتطوير حسب الظروف اللي بتتغير والمستجدات اللي بتحصل. والأهم من وجود الخطة نفسها هو الإصرار والعزيمة على تنفيذها. الكتاب كمان بيحدد مجموعة من الصفات الأساسية اللي لازم تتوفر في القائد اللي غالباً بيقود المجموعة دي وبينظم عملها عشان تنجح الخطة. زي إيه الصفات دي؟ زي الشجاعة والإقدام، الثقة بالنفس، القدرة على اتخاذ قرارات واضحة وحاسمة، القدرة على وضع خطط دقيقة، عادته إنه يعمل أكتر من المطلوب منه، شخصية جذابة، القدرة على التعاطف وفهم الآخرين، الاهتمام بالتفاصيل، الاستعداد لتحمل المسؤولية كاملة عن أخطائه وأخطاء فريقه، والقدرة على التعاون الفعال مع الآخرين. طيب ده في حالة النجاح، لكن وارد جدا إن الخطة الأولى اللي نحطها تفشل. هل ده معناه إن الحلم انتهى ولازم نستسلم؟ دي نقطة مهمة جداً بيعالجها الكتاب بوضوح. بيقول إن الفشل في تنفيذ خطة معينة أو حتى مجموعة خطط ده مش فشل نهائي أبداً، ده مجرد هزيمة مؤقتة. كل الناجحين الكبار في التاريخ واجهوا هزائم مؤقتة كتير جداً في طريقهم، يمكن أكتر بكتير من لحظات النجاح. المهم هو رد فعلك على الهزيمة دي. هل هتستسلم وتعتبرها نهاية الطريق، ولا هتتعلم منها وتستخدم الدروس اللي فيها عشان تعمل خطة جديدة وأحسن وتجرب تاني؟ الكتاب بيقول إن الاستسلام هو الفشل الحقيقي الوحيد، وبيشرح كمان بالتفصيل الأسباب الشائعة لفشل القيادة عشان نتجنبها في خططنا المستقبلية. نقطة ثانية مهمة جدا ذكرتها المصادر وكانت في كلامك برضو، وهي إن أي خطة للثراء أو النجاح لازم تكون مبنية على أساس تقديم قيمة حقيقية للآخرين، مش مجرد محاولة لأخذ المال وخلاص. بالظبط. الفلسفة دي مش بتشجع على الأنانية أو محاولة الحصول على شيء مقابل لا شيء. الثروة الحقيقية المستدامة حسب الكتاب بتيجي كنتيجة طبيعية لتقديم خدمة قيمة أو منتج مفيد أو فكرة مبتكرة بتحل مشكلة عند الناس أو بتلبي احتياج عندهم، وبيكونوا مستعدين يدفعوا مقابل للقيمة دي عن طيب خاطر. فلازم أي خطة للنجاح تتضمن تحديد واضح للقيمة اللي انت هتقدمها للعالم مقابل النجاح أو الثروة اللي بتسعى ليها. تمام؟ يبقى عندنا خطة قوية ومنظمة، وعندنا فريق عمل متعاون، العقل المدبر، لكن ده كله ممكن يفضل حبر على ورق لو ما عندناش القدرة على اتخاذ القرارات اللازمة عشان نبدأ ونستمر. كتير من الناس بيبقى عندهم أفكار وخطط كويسة، بس بيترددوا كتير قوي في التنفيذ. وده ياخدنا للمبدأ الثامن، اتخاذ القرار والتغلب على عدو النجاح الأول، المماطلة. دي فعلا واحدة من أهم الصفات المميزة جدا اللي لاحظها نابليون هيل في كل الشخصيات الناجحة اللي درسهم. كلهم بلا استثناء كانوا بيتميزوا بقدرتهم على اتخاذ القرارات بسرعة وحسم، ولما ياخدوا قرار كانوا بيلتزموا بيه وبيثبتوا عليه ومش بيغيروه بسهولة مع أول معارضة أو ظهور صعوبة. على العكس تماماً، لقى إن الناس اللي مش بيحققوا نجاح كبير في حياتهم غالباً بيكونوا بطيئين جداً في اتخاذ القرارات، ولو أخدوا قرار بالصدفة بيكونوا أسرع ناس في تغييره والتراجع عنه عند أول ضغط. يعني السر في السرعة في اتخاذ القرار والثبات عليه بعد كده؟ بالظبط. الكتاب بيعتبر التردد والمماطلة هما ألد أعداء النجاح، وبيقول إنهم السبب الرئيسي ورا فشل معظم الناس في تحقيق أحلامهم. لما تكون عارف أنت عايز إيه بالظبط، الرغبة الواضحة، وتدرس البدائل المتاحة قدامك وتوصل لقرار واضح وحاسم، ده في حد ذاته بيديك قوة دفع كبيرة جدا، كأن الكون كله بيفسح لك الطريق لما تكون ماشي بثقة وعارف أنت رايح فين بالظبط. مثال هنري فورد تاني هنا بيكون واضح جدا، إصراره إنه ينتج موديل تي الشهير بنفس التصميم والسعر رغم اعتراض كل الخبراء والمستشارين اللي حواليه اللي كانوا عايزينه يغيروه. هو خد قرار وثبت عليه تماما، وده كان أحد أهم أسباب نجاحه الأسطوري وقتها. والمثال الأقوى والأهم كمان اللي الكتاب بيذكره هو قصة توقيع إعلان استقلال أمريكا. تخيلي الموقف، 56 راجل بياخدوا قرار مصيري ممكن يكلفهم حياتهم وثرواتهم ومستقبلهم كله لو فشلوا. قرار اتخذ في ظروف صعبة جدا ومليئة بالمخاطر، لكنهم خدوه بثبات وشجاعة وتصميم وثبتوا عليه. وهو القرار ده اللي غير مجرى التاريخ الأمريكي والعالمي كله.
بس هل ده معناه إن الواحد يكون عنيد ومتزمت وما يسمعش رأي حد تاني خالص؟ لا طبعاً، مش ده المقصود. الكتاب بينصح إننا لازم نجمع المعلومات الكافية قبل ما ناخد قرار مهم، ونستشير أهل الخبرة ونسمع الآراء المختلفة، خصوصاً لو عندنا مجموعة عقل مدبر قوية لازم نستفيد منها. لكن في النهاية القرار لازم يكون قرارك أنت، نابع من بحثك وقناعتك وأهدافك الشخصية. الأهم بعد ما تاخد القرار هو إنك تقفل عقلك قدام التأثيرات السلبية أو آراء الناس المحبطين أو المترددين أو اللي بيخافوا زيادة عن اللزوم. ما تخليش حد يهز ثقتك في قرارك بعد ما تكون درسته كويس وأخدته. تمام، يبقى خدنا القرار الحاسم وبدأنا ننفذ الخطة المنظمة. غالباً الطريق مش بيكون سهل ومفروش بالورود، أكيد هنقابل صعوبات وعقبات وتحديات. هنا بقى بيجي دور المبدأ التاسع اللي يمكن يكون هو الوقود اللي بيخلينا نكمل: المثابرة. المثابرة كلمة يمكن تبان بسيطة لكن معناها عميق وقوي جدا. هي ببساطة الاستمرار، إنك تفضل مكمل، الاستمرار في بذل الجهد المطلوب، الاستمرار في المحاولة مرة بعد مرة، الاستمرار في الإيمان بالهدف وبالقدرة على تحقيقه بغض النظر عن حجم الصعوبات اللي بتقابلك أو عدد مرات الفشل المؤقت اللي بتمر بيها أو كمية الإحباط واليأس اللي ممكن تحس بيها في الطريق. الكتاب بيعتبر إن نقص المثابرة هو واحد من أكثر أسباب الفشل شيوعاً في العالم كله. وده حقيقي بنشوفه كتير حوالينا. كم واحد بدأ مشروع أو هدف بحماس كبير جدا، وبعدين مع أول مشكلة أو عقبة حقيقية استسلم ووقف. كتير للأسف. للأسف الشديد كتير جداً. الكتاب بيقول إن المثابرة دي مش مجرد إنك تكون عندك قوة إرادة وخلاص، مع إن قوة الإرادة عنصر مهم فيها طبعاً، لكن الوقود الأساسي والأهم للمثابرة بيرجع تاني لنقطة البداية: الرغبة الملحة. كل ما كانت رغبتك في تحقيق الهدف ده قوية جداً ومشتعلة جواك ومش بتسيبك، كل ما كان عندك طاقة أكبر للمثابرة وتحدي الصعاب وتخطي العقبات. الرغبة القوية هي اللي بتخليك تقوم تاني كل ما تقع. القصص اللي في الكتاب عن المثابرة فعلا مؤثرة، زي قصة المنقب عن الذهب اللي فضل يحفر ويحفر، ولما تعب ويأس وقف حفر ومشي، وكان فاضل بينه وبين منجم الذهب الضخم 3 خطوات بس. وقصة الكاتبة فاني هيرست اللي فضلت تبعت روايتها للناشرين واترفضت أكتر من 30 مرة، وفي المرة اللي بعدها اتقبلت وبقت من أشهر الكتاب. القصص دي بتوضح قد إيه المثابرة ممكن تكون هي الخطوة الفاصلة بين الفشل وبين النجاح الكبير. بالظبط. والأهم إن الكتاب بيؤكد إن المثابرة دي مش صفة وبنتولد بيها أو لأ. لأ، دي حالة ذهنية نقدر نبنيها ونقويها جوانا بالممارسة. وحدد 8 عناصر أساسية لازمان لبناء عادة المثابرة. 1. وجود هدف واضح ومحدد عشان تعرف أنت بتثابر ليه. 2. رغبة قوية جدا ومشتعلة، الوقود. 3. ثقة بالنفس وإيمان بالقدرة على التحقيق. 4. وجود خطط دقيقة ومنظمة عشان تعرف هتعمل إيه. 5. معرفة دقيقة ومتخصصة عشان تتصرف صح. 6. التعاون والدعم من مجموعة عقل مدبر عشان المساندة. 7. قوة الإرادة عشان تتحكم في نفسك. 8. تحويل المثابرة والسهل عادة راسخة من خلال الممارسة والتكرار المستمر. وفي المقابل، زي ما في عناصر بتبني المثابرة، أكيد في حاجات بتهدها ولازم ناخد بالنا منها. أكيد. الكتاب بيحدد 8 أعداء رئيسيين للمثابرة لازم نحاربهم ونتغلب عليهم لو عايزين ننجح. 1. عدم القدرة أو الرغبة في تحديد هدف واضح. لو مش عارف عايز إيه هتستسلم بسرعة. 2. التسويف والمماطلة، تأجيل شغل النهاردة لبكرة. 3. عدم الاهتمام باكتساب المعرفة المتخصصة، الجهل اللي بيؤدي للفشل. 4. التردد وعدم القدرة على اتخاذ قرار حاسم، بيخليك واقف مكانك. 5. عادة إلقاء اللوم على الآخرين وعلى الظروف بدل تحمل المسؤولية، الهروب من واجهة المشاكل. 6. الرضا الزائف عن النفس والاكتفاء بالقليل، بيقتل الطموح. 7. اللامبالاة وعدم الحماس، مفيش طاقة للاستمرار. 8. وطبعا الخوف بكل أنواعه، الخوف بيشل الحركة. معرفة الأعداء دول هي أول خطوة عشان نقدر نهزمهم. ذكرت التعاون مع مجموعة العقل المدبر كعنصر أساسي للمثابرة وللمعرفة وللتخطيط كمان، وده بياخدنا للمبدأ العاشر اللي الكتاب بيخصص له جزء كبير وبيعتبره من أقوى الأدوات: قوة العقل المدبر.
ماستر مايند. فكرة العقل المدبر دي فعلا تعتبر من أقوى المفاهيم والأدوات اللي بيقدمها الكتاب لتحقيق النجاح اللي يتجاوز القدرات الفردية العادية. التعريف البسيط ليها زي ما الكتاب بيقول هو تنسيق المعرفة والجهد بروح من الانسجام التام بين شخصين أو أكتر من أجل تحقيق هدف محدد وواضح. طيب وإيه القوة الخارقة اللي بتيجي من مجرد تنسيق الجهود ده؟ يعني إيه اللي بيخليه عقل مدبر؟ القوة هنا بتيجي من مبدأ مهم جدا في الطبيعة، وهو إن الكل أكبر من مجموع أجزائه، سينرجي. لما عقلين أو أكتر بيشتغلوا مع بعض في حالة من الانسجام والتناغم التام عشان يحققوا هدف مشترك، بتتولد طاقة عقلية وروحية أكبر بكتير من مجرد حاصل جمع قدرات كل واحد منهم لوحده. كأن في عقل تالت غير مرئي بيتكون نتيجة للتفاعل المنسجم ده. العقل التالت ده بيكون عنده قدرة أكبر على الوصول لأفكار إبداعية وإيجاد حلول للمشاكل واتخاذ قرارات أفضل وأكثر حكمة. نابليون هيل بيقول إن كل العظماء اللي درسهم زي كارنيجي وفورد وإديسون وغيرهم كان عندهم مجموعات عقل مدبر بيعتمدوا عليها بشكل أساسي في نجاحهم. طيب وإيه المزايا العملية الملموسة لوجود مجموعة زي دي حواليا؟ المزايا كتير جداً. أولاً، بتجمعي خبرات ومعارف ووجهات نظر متنوعة في مكان واحد، وده بيغني عملية التخطيط واتخاذ القرار. ثانياً، النقاش والعصف الذهني بين أعضاء المجموعة بيولد أفكار إبداعية وحلول مبتكرة ممكن حدش يوصل لها لوحده. ثالثاً، المجموعة بتوفر دعم معنوي وتشجيع مستمر لأعضائها، وده مهم جداً للحفاظ على الحماس والمثابرة في الأوقات الصعبة. رابعاً، وجود المجموعة بيخلق طاقة إيجابية وحماس مشترك ممكن يساعد على جذب الفرص والموارد المطلوبة لتحقيق الهدف. بس في شرط أساسي ومهم جداً عشان كل ده يحصل. إيه هو الشرط ده؟ الانسجام التام. الكتاب بيشدد على إن المجموعة دي لازم تشتغل في حالة من الانسجام التام. لازم يكون في توافق وثقة واحترام متبادل بين كل الأعضاء، ولازم يكون في هدف مشترك واضح ومحدد ومقبول من الجميع وبيسعوا لتحقيقه مع بعض بنفس الحماس. لو ما فيش الانسجام ده، المجموعة ممكن تتحول بسهولة لمصدر للخلاف والصراع والغيرة، وتكون نتائجها عكسية تماماً ومدمرة. عشان كده اختيار أعضاء مجموعة العقل المدبر بعناية فائقة هو مفتاح نجاحها أو فشلها. تمام. بعد ما استعرضنا كل المبادئ العملية دي اللي بتشكل أساس فلسفة النجاح في الكتاب بينتقل في الأجزاء الأخيرة لمستويات أعمق شوية في فهم طريقة عمل العقل البشري وعلاقته بالنجاح. بيتكلم عن العقل الباطن والحاسة الستة. دي تعتبر الخطوات الأكثر تقدماً في الفلسفة دي. أيوة، العقل الباطن إحنا اتكلمنا عنه كحلقة وصل مهمة. هو القناة اللي بنوصل من خلالها أفكارنا ورغباتنا وإيماننا لعالم اللاواعي عشان تتبرمج وتتحقق. الكتاب بيوصفه إنه زي المخزن الضخم اللي بيتسجل فيه كل معتقداتنا وعاداتنا وذكرياتنا وتجاربنا ومشاعرنا، وهو اللي بيتحكم في جزء كبير جدا من سلوكياتنا وردود أفعالنا التلقائية اللي بنعملها من غير تفكير واعي. وهو كمان مقر المشاعر والعواطف، وعشان كده قلنا إن الأفكار اللي معاها شحنة عاطفية قوية هي اللي ليها التأثير الأكبر عليه. طيب وإيه الجديد اللي بيضيفه الكتاب عن العقل الباطن في المراحل المتقدمة دي من الفلسفة؟ يأكد أكتر على دوره كبوابة للتواصل مع مصدر أعلى للحكمة والقوة اللي بيسميه الذكاء اللامحدود Infinite Intelligence. بيقول إنه لما بنقدر نسيطر على الأفكار اللي بتوصل لعقلنا الباطن ونحرص إنها تكون أفكار إيجابية مشبعة بمشاعر قوية زي الإيمان والحب والأمل والرغبة في الخير، ونبعد عنه تماماً الأفكار السلبية زي الخوف والكراهية والحقد والشك، بنفتح قناة اتصال مباشرة مع المصدر ده. العقل الباطن لما بيتبرمج صح ممكن يشتغل على حل مشاكلنا المعقدة ويلاقي لها حلول مبتكرة حتى وإحنا نايمين، أو يجيب لنا الأفكار والإلهامات اللي محتاجينها في الوقت المناسب. وده بقى اللي بيوصلنا للمفهوم الأخير والأكثر غموضاً يمكن، وهو الحاسة الستة. الكتاب بيعتبرها قمة الفلسفة دي كلها. الحاسة الستة أو الحدس الإبداعي هي فعلاً تتويج لتطبيق كل المبادئ ال12 اللي فاتوا بنجاح وإتقان. هي مش خطوة بنعملها بشكل مباشر زي الخطوات اللي قبلها، لكنها أقرب ما تكون لحالة بنوصل لها أو قدرة بتتطور جوانا
بشكل طبيعي كنتيجة للممارسة المستمرة للمبادئ دي، هي القدرة على استقبال أفكار وإلهامات وتحذيرات ومعلومات مهمة من مصادر تتجاوز الحواس الخمسة العادية بتاعتنا، السمع والبصر والشم والتذوق واللمس. ممكن نسميها البصيرة أو الإلهام أو القدرة على التواصل مع الذكاء اللامحدود مباشرة. يعني هي زي مكافأة أو نتيجة طبيعية للي بيوصل لمستوى عالي في تطبيق الفلسفة دي كلها؟ نقدر نقول كده فعلاً. الحاسة السادسة دي لما بتتطور عند شخص بتسمح له إنه يتلقى أفكار وحلول عبقرية للمشاكل، ويشوف فرص استثمارية أو إبداعية مش بيشوفها غيره، ويتنبأ بالاتجاهات المستقبلية، ويتجنب أخطار وكوارث قبل ما تحصل عن طريق استقبال تحذيرات داخلية. كتير من القادة والمخترعين والفنانين ورجال الأعمال العظام بيعترفوا إنهم بيعتمدوا على القدرة دي بشكل كبير في اتخاذ قراراتهم وتحقيق إنجازاتهم. لكن الكتاب بيأكد إنها بتحتاج لممارسة طويلة وتطبيق مستمر لكل المبادئ، وبتتطلب درجة عالية من صفاء الذهن والتناغم بين العقل الواعي والعقل الباطن. وأخيراً، بعد ما عرفنا كل مبادئ البناء النجاح والثروة دي من أول الفكرة لحد الحاسة الستة، الكتاب بيختم بفصل مهم جداً بيعتبر بمثابة تحذير من أكبر العقبات اللي ممكن تدمر كل المجهود ده وتمنعنا من الوصول لأهدافنا، المخاوف الستة الأساسية. فعلاً، الفصل الأخير ده مهم جداً لأنه بيناقش اللي بيسميه أشباح الخوف الستة اللي بتطارد معظم البشر بدرجات متفاوتة، وبتكون هي السبب الرئيسي وراء فشلهم في تحقيق إمكانياتهم الكاملة. الكتاب بيقول إن الخوف في حد ذاته هو مجرد حالة ذهنية، يعني فكرة سلبية بتسيطر على العقل، والمشكلة الكبيرة في الخوف إنه بيشل التفكير المنطقي وبيضعف الإرادة وبيخلينا نتراجع ونستسلم بسهولة. طيب وإيه هي المخاوف الستة الأساسية دي اللي الكتاب ركز عليها؟ الكتاب حددهم في 6 أنواع رئيسية، بيعتبر إن تقريباً كل مخاوف الإنسان التانية بتندرج تحت واحد منهم أو أكتر. 1. الخوف من الفقر، وده يمكن أكتر خوف منتشر. 2. الخوف من النقد، إننا نخاف من رأي الناس فينا وكلامهم علينا. 3. الخوف من المرض. 4. الخوف من فقدان الحب، إن الشخص اللي بنحبه يسيبنا. 5. الخوف من الشيخوخة، كبر السن. 6. الخوف من الموت. وإزاي المخاوف دي بتأثر علينا بشكل عملي في حياتنا وسعينا للنجاح؟ كل نوع من المخاوف دي له أعراض وتأثيرات سلبية مدمرة. مثلاً، الخوف من الفقر ممكن يخلي الواحد يا إما بخيل جداً ومش بيستمتع بحياته، أو مسرف جداً في محاولة لإثبات العكس، وفي الحالتين بيمنعه من إنه ياخد أي مخاطرة محسوبة ممكن توصله للغنى. الخوف من النقد بيقتل المبادرة والإبداع، وبيخلينا نمشي ورا القطيع ونعمل زي ما الناس عايزة مش زي ما احنا عايزين. الخوف من المرض ممكن يسبب أمراض نفس جسدية حقيقية ويخلينا نعيش في قلق دائم، وهكذا. باختصار، الخوف بيسمم العقل وبيمنعه من أنه يفكر بشكل إيجابي وبناء، وبيستنزف طاقتنا الذهنية والعاطفية. طيب والحل إيه؟ إزاي ممكن نتغلب على الأشباح دي اللي ممكن تكون متأصلة جوانا؟ الحل زي ما الكتاب بيوضح بيبدأ من نفس المنطلق. بما إن الخوف هو مجرد حالة ذهنية، يبقى إحنا نقدر نتحكم فيه ونتغلب عليه ونغير الحالة الذهنية دي. أول خطوة هي الوعي، إننا نعترف بوجود المخاوف دي ونحدد أي نوع منها مسيطر علينا أكتر من غيره. بعد كده بنبدأ نستخدم نفس الأسلحة والمبادئ الإيجابية اللي اتكلمنا فيها طول النقاش عشان نحارب المخاوف دي. الرغبة الملحة في تحقيق هدف معين لازم تكون أقوى من أي خوف بيحاول يوقفنا. الإيمان والثقة بالنفس اللي بنبنيهم بالإيحاء الذاتي بيطردوا الشك والتردد اللي بيغذيهم الخوف. عادة اتخاذ القرار الحاسم والسريع بتقضي على المماطلة اللي غالباً بيكون سببها الخوف من الفشل أو النقد. المثابرة بتخلينا نكمل طريقنا رغم وجود الخوف، ومع الوقت الخوف بيضعف قدام إصرارنا. التخطيط المنظم بيقلل مساحة المجهول اللي بنخاف منه وبيدينا إحساس بالسيطرة. والأهم، السيطرة الواعية على أفكارنا من خلال الإيحاء الذاتي الإيجابي بتساعدنا نزرع بذور الشجاعة والأمل والثقة في عقلنا الباطن بدل بذور الخوف والقلق. يعني الهدف النهائي هو إننا نوصل لمرحلة نقدر فيها نسيطر تماماً على عقولنا ومشاعرنا ونوجهها في الاتجاه اللي يخدم أهدافنا بدل ما نسيبها هي اللي تسيطر علينا وتعرقلنا. بالظبط كده.
الهدف هو الوصول لحالة ذهنية يكون أساسها الشجاعة والأمل والثقة والإيجابية والتوقع الإيجابي بدل الخوف والشك والقلق والتردد والسلبية. الكتاب بيؤكد إن العقل المليان بالخوف مش ممكن يبني نجاح أو ثروة حقيقية أو سعادة دائمة. لازم الأول نطهر العقل ده وننظفه من المخاوف والأفكار السلبية، وبعدين نزرع فيه بذور الأفكار الإيجابية ونرويها باستمرار لحد ما تثمر. إذن لو حبينا نلخص الرحلة الطويلة والممتعة اللي خضناها في استعراض مقتطفات كتاب فكر تصبح غنياً، نقدر نقول إن الرسالة المحورية واضحة ومباشرة وقوية جداً. كل شيء يبدأ من الداخل، كل شيء يبدأ من العقل. الأفكار هي أشياء لها قوة حقيقية قادرة على تشكيل واقعنا. تماماً. الفكرة الواضحة والمحددة لما تتغذى برغبة ملحة لا تقاوم، وتتسلح بإيمان لا يتزعزع بقدرتها على التحقق، وتتحول لخطة عمل منظمة وذكية، ويتم تنفيذ الخطة دي بمثابرة عنيدة لا تعرف الاستسلام، وتستعين بقوة العقول المتحالفة في انسجام، وتتخذ قرارات حاسمة في الوقت المناسب، وتتغلب على المخاوف اللي بتحاول توقفها. الفكرة دي بالشكل ده لا مفر من إنها تتحول في النهاية لواقع مادي ملموس، سواء كان الواقع ده ثروة مالية أو نجاح مهني أو تحقيق أي هدف عظيم آخر بيسعى له الإنسان. فعلا الكتاب ده مش مجرد مجموعة نصايح متفرقة، دي فلسفة حياة متكاملة بتقدم لنا زي خريطة طريق للتحكم في أقوى وأهم قوة نمتلكها كبشر، قوة عقولنا وأفكارنا. ويبقى السؤال المفتوح اللي ممكن نسيبه للمستمعين يفكروا فيه بعد ما استعرضنا كل الأفكار والمبادئ دي: لو كان على الشخص أن يختار مبدأ واحد فقط من هذه المبادئ ال13 ويركز عليها بكل طاقته ووعيه وجهده لفترة زمنية محددة، بهدف أنه يعمل نقلة نوعية حقيقية في جانب معين من حياته، يا ترى أي مبدأ هيكون هو الأكثر تأثيراً والأكثر أهمية بالنسبة له في المرحلة الحالية؟ هل هو إشعال نار الرغبة الملحة لدرجة الهوس بهدف معين طال انتظاره؟ أم بناء عادة اتخاذ القرار السريع والحاسم بدل التردد الدائم؟ أم تطوير عضلة المثابرة التي لا تقهر في مواجهة التحديات والعقبات؟ أم ربما تكون الخطوة الأهم هي البدء الفعلي في البحث عن وبناء مجموعة عقل مدبر حقيقية وفعالة؟ مجرد التفكير بالصدق في الإجابة الشخصية على السؤال ده قد يكون هو الشرارة الأولى لتطبيق هذه الفلسفة القوية بشكل عملي وملموس في الحياة. شكراً جزيلاً على المتابعة، ونتمنى يكون استعراضنا لهذه الأفكار العميقة والمؤثرة من كتاب فكر تصبح غنياً قد أضاف قيمة حقيقية وكان محفزاً للتفكير وربما للتغيير الإيجابي. وإلى اللقاء القريب في استكشاف جديد.